جت زيارات لهم، جاهم دعم. باع باع قدر ما باع، تشوفون لا لا، باع باع باع، تشوفون؟ تشوفون ايش قد رمى لا لا؟ انا بصراحة احترق من الغاز فرجعت. شفتوا ايش قد ضربوه ولا لا؟ شفتوا ولا لا؟ ضربوه سيدنا من السرعة، اكبر على الرمي. لك على الموت منا يا ويل. ضربوه الرابعة، شوفوا ولا لا؟ هاي الرابعة. هاي الخامسة، تشوفون ولا لا؟ تشوفون؟ هاي السادسة. شوفوا لا لا باع باع، هاي السابعة، باع باع باع، هاي الثامنة، هاي الثامنة، هاي الثامنة باع، تشوفون ولا لا؟ تشوفون؟ هاي التاسعة، هاي التاسعة. هذا هسه يوم الثلاثاء الساعة 6:45 يوم الثلاثاء، التاريخ قد يوم قد الشهر واقف، يوم الثلاثاء 10 ديسمبر.